السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نحاول نخدم معكم هذا الإطار المرجعي بالنسبة لثلاثة المواد: لورغانيزاسيون، كونتابيليتي، ايكونومي جينيرال. الكلام ديال جيستيون كونطابل، يعني طلبوا مني انني نشرح لهم حتى الاطار المرجعي. كنت درت ديال سيونس ايكونوميك، هذا الاطار بالنسبه للجيستيون كونطابل. الوغ نشوفوا لي بارتي اللي عندكم والدروس اللي ما عندكمش، اللي ما غاديش تخدموا في ليكزامان ناسيونال اكسيتيرا. الوغ بروميير بارتي اللي عندكم في لورغانيزاسيون اللي هي لورغانيزاسيون دو لا بروفيزيونمون. دونك بالنسبه للشابيتر انترودكتيف، الشابيتر الاول ديالها ما عندكمش نوسيون d'approvisionnement soit au sens large ou bien au sens strict. كما كتشوفوا هاد لابار ملي كتكون كتعني بان هذاك ليليمون ما غاديش يكون عندكم وما غاديش يتحط في ليكزامان ناسيونال. ابار بالنسبه لي مود دو برودكسيون selon les contraintes commerciales راه عندكم soit selon le mode de production à la commande, soit selon le mode de production pour le stock. هادي راه كاينه في ليكزامان ناسيونال. بالنسبه للشابيتر دو لاشا ما عندكمش لا ديفينيسيون، يعني ما غاديش طرحكم كيسيون لا ديفينيسيون ديال لاشا كما كتشوفوا، مي لا سويت ديال لو شابيتر عندكم كامل كما كتشوفوا، الا لا بارتي ديال لورغانيزاسيون كما كتشوفوا في ليكزامان ناسيونال لي سيرفيس اي لي زون. ما عندكمش هاد لا بارتي ديال لورغانيزاسيون. pour le chapitre 3 هو la gestion des stocks، ما عندكمش aussi la notion de stock، يعني la définition si هي ما كايناش في l'examen national. et les caractéristiques des logos كما كتشوفوا 3 1 و 3 2 ما غاديش يكونوا في l'examen national. يعني les caractéristiques ديال les locaux يعني فين كتستوكي l'entreprise les marchandises و les matières premières ديالها ما كايناش، كيبدا من 3 3 يعني objectif de sécurité, l'objectif financier etc. هادو كاينين في l'examen national. et juste attends حتى هي la définition et appréciation كاينه في l'examen national. يعني في هاد لو شابيتر 2 هاد لا بارتي هاد 3 1 et 3 2 هما اللي ما كاينينش في l'examen national. pour la deuxième partie اللي هي l'organisation de la production، الشابيتر الاول ما كاينش، اللي هو شابيتر introductif aussi ديال هاد لا بارتي ما عندكمش. chapitre 2 les contraintes liées à l'organisation de l'atelier pour la combinaison des facteurs de production ما كايناش، soit définition et évolution. فاش كتكومبيني ما بين facteur travail et capital هذه ما عندكمش في l'examen national، mais عندكم la productivité, le calcul ديالها، la comparaison, l'interprétation, la productivité physique etc. هادشي كامل عندكم حتى la partie ديال la maintenance et le changement d'outils. ما عندكمش les définitions et conséquences، flexibilité interne et flexibilité externe. هذه ما كايناش في هذا لو شابيتر اللي كنهضروا عليه ديال les contraintes liées à l'organisation. كما كتشوف ما كايناش la définition évolution ديال la combinaison des facteurs de production et la partie ديال la maintenance et le changement d'outils. mais l'organisation de l'atelier etc. راه كاين. troisième partie اللي هي la fonction financière كما كتشوفوا toujours le premier chapitre ما كاينش. deuxième chapitre les solvabilité et rentabilité كاينه كامله. pour les mesures de rentabilité كاينه rentabilité financière, économique et commerciale. ما عندكمش la rentabilité économique، كاينه la rentabilité financière et la rentabilité commerciale بالنسبه لو calcul, lecture et l'interprétation ديالهم بجوج. rentabilité économique كما كتشوف لابار كاينه، دونك ما غتحطش l'examen national. بالنسبه للشابيتر 3 financement du cycle d'exploitation et de l'investissement، هاد لا بارتي صغيره ماشي لو شابيتر كامل، مي هاد لا بارتي صغيره financement du cycle d'exploitation, notion de cycle, étape de cycle d'exploitation هادو ما كاينينش. 3 1 1 3 1 1 1 هادي ما كايناش l'examen national. يعني لي فاز من لابروفيزيونمون حتى الكوميرسياليزاسيون هاد لا بارتي هادي هي اللي ما كايناش في هاد لو شابيتر. ابار لا سويت ديال لو شابيتر كامل كاين لو بوزوان فون دو رولمون، لي مويان، لي كريدي، لي سكونت اكسيتيرا. financement de l'investissement, fonds de roulement هادشي كله كاين في l'examen national. et quatrième partie اللي هي la mercatique، chapitre introductif ما كاينش عندكم. chapitre 2 marché entreprise كاين كامل كما كتشوفوا لا بارتي كامله ديال marché et entreprise à part l'étape de l'étude.
هاد l'étape de l'étude dernière partie من هاد le chapitre ما كايناش. L'action chapitre 3 l'action sur le marché كما كتشوفوا كاينه كامله sauf l'étape d'élaboration d'une politique de communication soit en cas général soit en cas particulier. ما كايناش هاد لا بارتي هادي ديال les étapes d'élaboration d'une politique de communication. وهذا الشيء الاخر كاين la politique de distribution etc. mais la force de vente ما كايناش. la force de vente كامله ما كايناش. واحد بغى ياخذ داك لو كور ديالو اكسيتيرا اللي تيخدم عليه يحيد هذوك لي بارتي اللي ما كاينينش باش هو كيراجع كيعرف شنو علاش كيخدم. اي لا سانكيام بارتي اللي كتكون عندكم بحال سيونس ايكونوميك اللي هي عندكم سانكيام بارتي عندكم لا نيسيسيتي دو لابوراسيون دو استراتيجي بور لونتربريز. يعني شنو هما لي زاليمون اللي تيخليو لونتربريز انها تيلابوري اون استراتيجي لا موندياليزاسيون البروغري تكنيك l'environnement écologique, etc. Et la notion de stratégie, bien sûr, les types de finalités économiques, sociales et sociétales, les objectifs économiques et non économiques, la différence et le lien entre l'objectif et finalité, chez comme la science économique. La planification stratégique, c'est la partie des outils de planification stratégique et les caractéristiques de planification. Comme la science économique, mais qui n'a pas de la partie. Comme seulement fait le chapitre de la planification stratégique, le diagnostic, mais très important, les forces, les faiblesses, les opportunités et les menaces. On a les éléments, les étapes, le plan stratégique, plan opérationnel, le budget et le contrôle, comme les sciences économiques, mais comme ça de la partie. وبالنسبه لكم في هاد لا بارتي كامله ديال لا استراتيجي عندكم هاد لاناليز كونكورونسيال بالنسبه لجيستيون كونطابل كاين عندكم في ليكزامان ناسيونال et aussi عندكم لو ميتيي لا ميسيون اكسيتيرا. هاد لي زيليمون كاملين اللي كنتو شفتو اون ديتاي نتوما في لا كلاس جيستيون كونطابل et les options stratégiques. La stratégie de spécialisation, diversification. بالنسبة للdiversification les types هذوك les types اللي شفتو de placement, de redéploiement, comportement et survie ما عندكمش. ولكن la diversification la notion ديالها الفرق ما بين diversification stratégique اللي هي non commerciale etc. عندكم يعني انك تكون عندك لا كاباسيتي انك تبين هاد لونتربريز دايره لا استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون. Mais les types, non. Les avantages et limites, bien sûr, pour chaque stratégie. La stratégie d'impartition et d'intégration. La stratégie d'internationalisation, etc. يعني l'élément ديالهم كامل. اللي ما عندكمش نتوما هما بحال السيونس ايكونوميك ما عندكمش لا كرواسونس، ما عندكمش لا كونسونطراسيون وما عندكمش لا بارتي جيراج. هادو هما لي زاليمون اللي عندكم في l'organisation. بالنسبه لا كونطابيليتي توجور بالنسبه لجيستيون كونطابل اللي بغى يشوف ديال سيونس ايكونوميك عندكم بحال سيونس ايكونوميك لا بارتي الاولى كامله لي طرافو دو فان ديكزارسيس كيما قلنا لو شابيتر انترودكتيف خاصكم تعرفوا لي برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دو برودونس اي دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون كيما ذكرت في شي سيونس ايكونوميك يقدر تكون واحد لا كيسيون théorique, je le principe de prudence ou le principe de spécialisation des exercices. Alors, تقدروا تشوفوا هاد la partie الاولى في sciences économiques راهي l'expliquer en détail. يعني كيما كتشوفوا عندكم le chapitre introductif, le chapitre ديال les amortissements كامل, le chapitre ديال حتى ديال chapitre 2 ديال la régularisation des stocks, les amortissements كامل, les provisions كامل aussi بحال sciences économiques, la régularisation des charges et produits. et زايدة عندكم نتوما la partie الثانية la présentation des états de synthèse يعني le bilan, CPC, tableau des immobilisations, le tableau des provisions, etc. le tableau des amortissements, etc. بالنسبة l'état de solde de gestion
هذه هي لا بارتي اللي زايده عند جيستيون كونطابل. فوالا هي لا بارتي الثانيه ديال لاناليز فينانسيير. دوما كتشوفوا هي اللي عندكم، ما عندكمش الكونطا اناليتيك تحيدات ليكم. لاناليز كونطابل فيها غير هاد لا بارتي ديال ليطا دي سولد دو جيستيون. ما كاينش ماتيماتيك فينانسيير. دونك هادو هما لا بارتي الثانيه اللي زايده على سيونس ايكونوميك اللي هي لا بريزونطاسيون دو ديتا سينتيز ليطا دو سولد جيستيون. الوغ نمشيو دابا لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال، توجور بالنسبه لعلوم التدبير المحاسباتي جيستيون كونطابل. كاين بحال سيونس ايكونوميك تقريبا ليكونومي مختلفاش بزاف. نتوما عندكم شابيتر ديال لو مارشي، شابيتر ديال سيركوي ايكونوميك ما عندكمش لي زاجون ايكونوميك، لي اوبيراسيون اي لي فلو، لي مارشي دي بيان اي سيرفيس اكسيتيرا. عندكم ليلابوراسيون ديال سيركوي ايكونوميك كما شفنا عند سيونس ايكونوميك تا هما عندهم نفس لي زيليمون. chapitre ولا la partie 2 ولا chapitre 2 ديال les mesures de l'activité économique يعني les agrégats كاملين كما كتشوفوا بحال سيونس ايكونوميك صوف لي ليميت كما غادي نشوفوا حتى هنايا. لي ليميت ديال ما كاينينش ليميت دو لا كونطابيليتي ناسيونال، عندكم سولمون لي ليميت دو لاغريغا دو بي بي وي ونفس لا les propriétés ديال l'indice simple ما عندكمش. كاين لي ديفينيسيون اي كالكول مي لي propriétés يعني اون ديتاي l'indice simple ما كاينش كوم بحال سيونس ايكونوميك. وكما قلنا في لي ليميت لا كونطابيليتي ناسيونال عندكم سولمون لي ليميت ديال لاغريغا بي بي. اوسي عندكم لا بارتي 3 اللي هي l'intervention de l'état. نتوما ما عندكمش l'indice فيشر les indices كاملين bien sûr، la régularisation par le marché, les concurrences pure et parfaite, monopole, etc. Le dysfonctionnement de marché, chômage, l'inflation. بالنسبة للانفلاسيون إلا شفتو ما غاديش فوالا هنايا لانفلاسيون ما عندكمش لي كوز لي كونسيكونس د لانفلاسيون بحال سيونس ايكونوميك، نتوما محيده عندكم بالنسبه للجيستيون كونطابل. الوغ شوماج بالنسبه لا بوليتيك مونيتير بحال لي سيونس ايكونوميك ما عندكمش les fonctions, les formes historiques et actuelles. Et la partie des systèmes financiers ما عندكمش نتوما le système financier indirect. كاين direct mais indirect ما كاينش كما كتشوفوا لابا ما كاينه. فوالا كما كتشوفوا بحال science économique. تنجمعوا في لو بودجي ما عندكمش ليفولوسيون دو لا كونسيبسيون دو بودجي ديك لا كونسيبسيون ليبرال كينيزيان اكسيتيرا. اي ما عندكمش لا لوا دو فينانس اللي هي ماشي كامله مي لا ديفينيسيون لي تيب دو لا لوا دو فينانس لوا اورغانيك اكسيتيرا. صافي هادشي اللي عندكم. نتوما كتوقفوا عند لا بوليتيك بودجيتير. فوالا كما كتشوفوا هادو هما الدروس اللي عندكم في لي ماتيير ايكونوميك كاملين سوا لورغانيزاسيون كونطابيليتي ولا ليكونومي جينيرال. يعني حيدوا لكم بزاف ديال الدروس. هذه هي الفرصه بانكم تجيبوا نقاط مزيانه في الامتحان الوطني، وبالتوفيق للجميع.